قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع أم هيون اللي بتفوق وهيون نايم، بس بتلاقي سونغ موجود وبيعرفها في إن أخو كيمدال اللي هو أبو هيون، وبيواجهها ده بس بتكون مش عارفة هو بيتكلم عن إيه. فبيعرفها في إنه حماها من كل حاجة، وإن لازم الآباء يكونوا حراس لأولادهم، بس هيون تحمل كل حاجة بدري ولازم تستجمع نفسها شوية بدل ما هيون يحصل له حاجة. وبيمشي وبيخليها تستغرب كتير، فبيمشي مع جونغ ودونغ وبيفكر في إن إزاي كيمدال قابلها علشان ما كانش جنبه أي ممثلة وقتها. فهنا هيون بيكون مع هونغ وبيعرفه انه يضحك عليه، بس الحقيقه هيساعد هيون اصلا وبياخد منه الفون علشان ده اللي يخلص عليهم، وبيبداوا في القتال. وسكونغي بيشارك في ده وابوه بياخده وبيمشي لما بيبلغ الامن عنهم. فهنا هيون بيشوف الفيديوهات اساسا وبيلاقي انه بيتضايق وبيتنمر على الاطفال كلهم، وبيروح يوري الامن بكل ده. وهونغ بيعترف على نفسه وانه كان متنمر، وبيعرف هيون في انه كان الوحيد اللي يقدر يقول الحقيقه. فهيون بيتضايق عليه علشان ليه ما سمعش كلامه وكان يتغير ويبدا من جديد. فبيعرفه انه حب يساعده بدل ما يتسجن، وكان المتنمرين دول لازم يتعاقبوا. وبيكون شايف ان هيون فوقه من اللي هو فيه ده، وبالفعل بيتمسكوا. وهيون بيروح يتابعه وبيعرف تشول في انه اداله فرصه، بس هو لسه زي ما هو، وده بيضايقه وبيتحبسه. وهيون بيفضل موجود، فالمتنمرين بيكونوا خايفين يطردوا وشايفين في ان محدش هيساعدهم، وبيكون عاوز يضايق هيون، بس هونغ بيكون في صفه وبيتابعه وهو محبوس. والخادمه بتعرفه في ان امه هتكمل علاجها بره كوريا ولازم يكون موجود، وبيمشي تحت انظار هونغ اللي بيشوف هيون في نسخته القديمه، وبيكون بيبكي على اللي حصل وبيتاسف ليه كتير وهو شايفه علشان هو مات بسببه اصلا. فسكونغ بيعتذر لتشيو على اللي حصل، وكان عاوز ابوه يعتذر لهيون علشان هو اللي جابه لهنا. وبرغم كده ابوه لسه شايفه في انه مش كويس اصلا ومش عاوز يعمل اي حاجه بل ينتقل من عند هيون لمدرسه تانية. فسكونغ بيرفض يعمل ده وبيقرر انه يدرس لوحده وهيكمل صداقته مع هيون، ومش مهتم انه حتى لو هيسيبه فهو مش هيبعد عنه ويبقى شخص كويس يفتخر بيه. ويشوف ده بعدين وبيمشي، وتشو بيتضايق منه. فهنا جونغ ودونغ بيوصلوا، واول ما بيشوف سونغ بيروح يرحب بيه على طول، وبيكون بقى كويس خلاص، وبيقول عن اصاباته اللي فاتت، وبيكون بيتعامل زي كيمدال، والكل بيلاحظ ده. بس سونغ بيكون حاسس انه قبل كده. فيوم بيعرفوا انه كيمدال ابوه قال له عليه وانه زي ابوه بالظبط، وبيلومه على انه ساب العصابه. وعلشان كده سونغ بيعرفه فانه كان بيشوف امه وعاوز يتكلم معاه شويه. وبالفعل بيمشي وبيقول انه فضل وقت كبير لوحده بعد وفاه كيمدال، وان لو كان لسه عايش كانت عصابته ما تبقى الاقوى في كوريا. وانه لما سمع عن ابنه استغرب كتير وما كانش مصدق، وقرر يتاكد بنفسه. ولما قابله عرف ان هو مش ابنه وشايف ده بنفسه، وكان مفكر ان طفل خدع رجالته وبيؤمن بكل حاجه، بس هو مش عارف يحزن ولا يفرح عشان لقاه. وهيون بيعرف وقتها انه عارف ان هو كيمدال، وبيقول له انه جه في الجسم ده عشان يحمي يوم مش اكتر. وبيكون بقى في المدرسه وبياخد درجات كويسه زي ما كان مفكر، وبيروح يحضنه علشان كيمدال وحشه كتير، خصوصا ان كيمدال بالنسبه له كان في المركز الاول على طول. وبيمشي وبيخلي يوم متاثر وبيطلع لمساعدينه، وبيقول انه حاسس بخساره كيمدال مرتين، وبيرفض يعرفهم في ان ده هو كيمدال اصلا، وبيمشي على طول. فاما يوم بتكون عايز تخرج من المشفى علشان يبقى كويسه خلاص، بس الخادمه بتكون رافضه تمشي. وفجاه يوم بيجي وبيكون عاوز انها تمشي، والدكتور بيعرفه في انها ممكن تمشي مع المتابعه علشان يبقى احسن بكتير. والخادمه بتكون خايفه من رجوع لكيونغ من تاني، بس يوم بيقرر يهتم بيها اصلا. فبيطلعوا بيكونوا مستنيين السائق، وامه عايزه تعرف من البنت اللي غيرته كده. فبيعرفها في انها لازم تستقل عن ابوه وتهتم بعملها من تاني وتتقرب منه وتخلي يوم فخوره بيه، وعاوزها تفوق وتفكر في الاستقلال عن باي. وده بيخليها تبكي عشان بيأثر فيها. وينساق بيجي وبيشوف ان في حد متابعهم، وبيقرر يخليها تمشي وهو يقابل باي بنفسه، وبيخليها مستغربه كتير. وبيقرر يروح المطار على طول. وفجاه بيرن على جونغ ودونغ وبيعرفهم في انه راح للمطار علشان يقابل لكيونغ وابوه اللي هيجي كمان ساعه، وعاوزين يقابلوه ويحجموا لكيونغ البومه دي. فناس كونغ بتلموا حوالين منه بارك ومن جي ويجي، وعاوزين يعرفوا اللي هيوم مش بيجي ولا يكون بيهرب من جي. فبيعرفهم في ان الادعاء كان بيحقق معاه وبيطمنهم عليه، وبيكون بيحسدوا عشان هم خايفين عليه كده. وبيأكد ليهم ان هو الضحيه، ومستغربين ان هونغ قرر مساعده هيون بعد ما كان بيتنمر عليه اصلا. فبيفتكروا وقت مواجهه تشو لسكيونغ انه بيسخر منه في مكان عمله. وبيجي يمشي بيشوف مواجهتهم لبعض هما الاثنين علشان هونغ قرر يساعده، وكان اتغير خالص عن الاول بعد ما كان
متنمر، وبيشرح ليهم وبيأكد لي ان في اشخاص كانوا كده برضه، وشايف ان هونغ اتغير على طول، وبيفضل يتكلموا على التغيير اللي حصل له ده وكمان اللي حصل لهيون وزي الروايات اللي بيقرأوها، وان في روح دخل الجسم شخص تاني، والطفل بقى بيتكلم كبالغ ولا يكون طالب في الثانوي يبقى راجل عصابات ويعمل انتقام طالب. فبنروح لباي هو في المطار ومع ليكيونغ، وبيكون بيعرف مساعدينه باللي يعملوه، بس ان ليكيونغ بترن على محامي وبيعرفها في ان يون بقى حر علشان هو الضحيه، وشايف في ان الكل ملوش لازمه خالص وبتتضايق، بس ان هيون بيروح لابو باي وبيتكلم على ليكيونغ اللي اول ما بتشوفه بتهرب على طول، وبيعرض لانهم ياكلوا سوا وبيعرفوا، وهنا ليكيونغ بتروح تهرب وتتخفى على طول، وبتقرر انها تشرح لباي كل حاجه، وبتيجي تهرب بتلاقي هيون قدامها وبتترعب منه، فباي بيروح ياكل وسط متابع جونغ ودونغ، وهيون بيجيب ليكيونغ وهو بياكل، فباي بيكون شايف ومذهول من تغير هيون المفاجئ ده، وبيكون بقى بيعامله كويس وبيلومه، بس هيون بيكون شايف ان بعيد عنه وان عمره ما كان اب لهيون اصلا، وشايف ان ليكيونغ بتهتم بيه، فبيعرفه في انها وحشه كتير وكانت بتدي ادويه لامه وحشه وكانت عاوزه تتخلص منه عن طريق عصابه، وان هيون كان بيعاني بسببها وده بيضايقها كتير، وبتعرفه انها مساعدته من 10 سنين وان كل حاجه وحشه هي اللي عملتها، بس ان باي بيعرف انها بتعمل كل حاجه وحشه باسم وكيل البناء، ولما بتعتذر ليه بيزعق فيها علشان لازم تعتذر ليه هو، وعلشان كده باي بيوديها ليه وبتروح تركع قدام هيون اللي بيصب الشاي ده وبيحدفوا عليها على طول، وشايف انها ساكته وماسكه نفسها بالعافيه، وبيعرفها في انها ما تقربش من هيون ولا من امه ابدا، وده بدل ما يدفنها، وبيجي ماشي باي شايف ان طريقته في الانتقام من ليكيونغ زيه وقرر يسجله كابنه، بس ان هيون بيكون عاوز يهتم بيه ويربي كابنه ويكون كويس، وبما انه اتخلى عنه فبلاش يقول على نفسه اب، وبيصدمه وبيمشي على طول، وليكيونغ بتكون مذهوله جدا من اللي حصل ده، فبيطلع يشكر جونغ ودونغ على اللي حصل، وبيقرر يمشي لوحده، وده نفس اللي كان كيمدال بيعمله، وبيفتكر كل حاجه، ودونغ بيعرف ان هو كيمدال اصلا مش ابنه، فبيرن على امه وبيطمن عليها، وبتكون بتستمتع بوقتها، وبيعرفها في ان باي كان عاوز يسجله كابنه بس هو رفض، وبتكون مذهوله وشايفه في انه عمل الصح، وبقت بتستمتع بوقتها اكتر من اي وقت فات، وعاوزه ترجع للتمثيل من تاني، وقرر انه يساعدها بس لازم تهتم بصحتها الاول، وبيتكلم مع يون اللي بيظهر قدامه وعاوز يعرف شعوره ايه، خصوصا انه شاف وقت هونغ وكمان وقت حضن سونغ ليه، وان امه بقت كويسه من تاني، وقرر يلمسها، وشايف انه غير حاجات كتيره واتخلص من متنمرين وكون صداقات وحماه ونفذ وعوده ليه، ومش عاوز يفكر في قتل نفسه من تاني ويعيش كويس، وعاوز يدخل الجامعه والتخصص، وان ليهم اسبوع وبعد اسبوع كيمدال هيسيب جسمه، وهو ما كانش مستعد لده وعاوز يظبط كل حاجه، وبيلاقي دونغسو بيرن عليه بس مش بيعبره، وشايف انه بتجنبه ويسيبه من غير ما يعرف الحقيقه ولا يعرف سكيونغ اي حاجه علشان مش عاوزه يحزن بسبب راجل كبير، وشايف ان الوداع حاجه صعبه، فبيروح الفصل ومن جيب تطمن عليه، وبارك ويجي بيكونوا عرفوا من سكيونغ، ومن جيب تتقمص منه، وعلشان كده بيشرح لها قصده كان ايه، وان تشول مش نوعها المفضل خالص، وعلشان كده من جيب تقبله وبتكون فرحانه، وبيعرفهم في ان في واحد تاني هيجي وهيتكلم بلطف اكبر، وبيفرحوا وسكيونغ بيجي وبيطمن عليه كمان، وبيقرر يتكلم معاه وبيقول عليه انه عفريت صح، وده مش روح هيون، وده بيخليه مستغرب وبيقرر يمشي على طول وبيضيع الكلام، فالخمس المتنمرين بيطردوا، وجايون بيشوف ده ويون عاوزه تاسف ليه، وعلشان كده بتاسف وهو حزين جدا، وبيقرر انه يخليها تعتذر لسكيونغ وما يبقاش معاه ضده لوالده ويعامله كويس، وبيقرروا يبقوا صحاب، بس يون شايف انهم مش هيبقوا كويسين مع بعض، فيون بيقابل من جاي وبيعزمها على الطعام، وعلشان كده بتعترف بحبها ليه وده بيخليه مستغرب، وبيقرر انه يسيب الرد اليومين، وبيتكلم مع يون علشان ده قراره اصلا، وبكده ما عادش غير بكره وده اخر يوم، فسكيونغ بيتكلم مع ابوه علشان عاوز يعترف باستقلاله عنه، بس بيرفض طول ما هو مع يون، بس سكيونغ بيرد عليه ومش عاوز يتكلم عليه وحش، وبيروح يشتغل بالفعل، بس انا بيجيله جايهون عشان يتاسف ليه زي ما هيون طلب منه ده وعاوزهم يكونوا صحاب، وبيعرفوا انه ممكن هيون ينتقل لمدرسه تانية، وبالفعل بيروح له جري على طول وبيقابله، وبيقرر يمشي ويعرفوا كل حاجه، وبياخدوا المكان الرفاط عند كيمدال وان هو ميت اصلا ودخل جسم هيون وقت ما كان هيموت النهارده، اما هيون هيرجع وبيروح يشوف هيون قدامه علشان هو رجع وبيكون شايفه، وكمان هونغ كان شايفه برضه وبيتبسط انهم يبقوا صحاب، وبيقرر يمشي هنا، بس دونغسو بيجيله بعد ما عرف انه كيمدال وبيبكي، وجونغ بيكون لسه مش عارف هويته، فسيكونغ بيعترف بغلطته اللي خلته ينتحر وقتها علشان ما كانش لازم يسيبه كده وقت ما قرر انه يبلغ عنهم، وكان عايز ابوه يساعده ورفض عشان كان خايف من مواجهه ابوه، وشايف انه بيخبي حقيقته عن الناس وهو الوحيد اللي شاف حقيقته، وعلشان كده عامله بأسوأ
وبيندم على اللي حصل وانه اتخلى عنه وبيبكي كتير وبيمشي. فهيون بيهون عليه وبيقرر يبقوا اصحاب فعلا ويواجهوا كل حاجه، وبيكون هيون سامحه وبقوا اصحاب فعلا. فدونغ بيلوم كيم على انه معرفوش هويته من الاول، فبيعرفوا انه ميت فمش عاوز يزود جراحهم، وبيشربوا وبيشكروا على انه كان معاه ومش هينساه ابدا ايا كان هو في جسم ايه. فسيكيونغ بيفتكر توديع كيم ليه وبيبكي وشايف انه افضل شخص قابله وحسن حياته، وبيقرر يمشيه وهو بيبكي وبيتاثروا هما الاتنين اصلا. فبنيجي لكيم وهيون هما مع بعض ووقت تحويلهم، وهيون بيكون عاوزه يكمل هو، خصوصا انه انتحر عشان مش عايز يعيش، وان كيمدال صحح كل حاجه وبيخلي كيمدال هو اللي يكمل في جسمه ويموت هو. فبيعدي الوقت مع سيكيونغ وهيون بيروح له او اقدر اقول كيمدال، وبيتفقوا على اللي يعملوه وعاوزهم يفرحوا شويه في الشباب ويدرسوا برضه وبيفرحوا كتير سوا. وقصتنا بتخلص على هنا مع قصه كيمدال وهيون. فلو حبيتوا تتابعونا في قصص ثانيه كتير ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين. سلام.